بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلاب من المرحلة الثانوية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستكمل معكم سلسلة قواعد توبان انجلش في اللغة الإنجليزية المرحلة الثانوية، وإن شاء الله النهاردة هنكمل بالموضوع اللي هو الماضي البسيط، زمن الماضي البسيط اللي هو the past simple tense. طبعا في عندي أكتر من زمن للماضي، منهم زمن الماضي البسيط والماضي التام والماضي المستمر. النهاردة هنستهل بموضوع الماضي البسيط. طبعا الماضي البسيط بيتكون من التصريف الثاني للفعل، طب أحول الفعل ازاي للتصريف الثاني؟ بإضافة دي أو إيدي مع الأفعال المنتظمة. يعني الفعل المنتظم أو الفيرب اللي هو regular verbs، عشان أحولها من المضارع للماضي بضيف لها دي أو إيدي، ده طبعا إذا كان الفعل منتظم. طب والأفعال الشاذة بتحفظ كما هي، وهي لا يضاف لها لا دي ولا إيدي. يبقى بتنقسم الأفعال في زمن الماضي البسيط لقسمين، في عندي أفعال منتظمة أهي، والأفعال المنتظمة هي التي يضاف لها دي أو إيدي، والأفعال الشاذة أفعال لا يضاف لها دي ولا إيدي. طيب نشوف أمثلة الاثنين كده مع بعض. عندي الفيرب watch يعني يشاهد، الماضي منه شاهد في الماضي من زمان watched ضفنا لها ed. طب الفيرب visit الماضي منها visited ضفنا لها ed. الفيرب play يلعب الماضي منها played لعب من زمان ضفنا لها ed. الفيرب carry الماضي منه carried قلبت الواي الى I وضفنا له ed. يبقى الاربع افعال اللي قدامي دول دي افعال او امثله لافعال منتظمه، عشان لما حولتها من المضارع للماضي ضفت لها ايدي. يبقى اول ما اشوف الفيرب watched اعرف ان انا هنا ماضي بسيط. الفيرب visited، الفيرب carried، الفيرب played، دي كلها افعال بتدل على الماضي البسيط لانها افعال منتظمه وضفت لها دي او ايدي. طيب بالنسبه لي الافعال الشاذه عندي الفيرب go، الماضي منه went. طب الفيرب جو الماضي منه went، ده طبعا went هنا انا ضفت لجو دي ولا ايدي، يبقى ده فعل شاذ. الفيرب باي الماضي منه طبعا باي يعني يشتري، الماضي منه بوت يعني اشترى من زمان، لا ضفت له دي ولا ايدي يبقى ده فعل شاذ. عندي الفيرب read الماضي منه read يعني قرأ من زمان، وفي الحالة ديت لا ضفت له دي ولا ايدي. عند الفيرب write الماضي منه wrote، وwrote يعني كتب من زمان، يبقى ده فعل شاذ لا ضفت له دي ولا ايدي. واضح كده قدامي من الامثله اللي شرحناها ان في افعال عشان احولها من المضارع للماضي بضيف لها دي او اي دي زي ما انا شفتها في الامثله الاولى، وبعد كده دي افعال منتظمه عشان بيضاف لها دي او اي دي. طيب في عندي افعال شاذه لا يضاف لها دي او اي دي، وهذه الافعال بتحول زي ما انتم شايفين كده بتحويلات شاذه. طيب تعالوا نشوف بعض الملحوظات على زمن الماضي البسيط. عندي نوتس ملاحظات هامه. الافعال المنتظمه يضاف لها دي او اي دي، ودي حسب القاعده اللي اتكلمنا فيها. طب امتى بضيف الاي دي وامتى بضيف الاي؟ اذا انتهى الفيرب عندي بحرف الاي بنضيف دي فقط، زي الفيرب كلين اهو الماضي منه كليند ضفنا له اي دي. طب الفيرب ريفايز ضفنا له دي فقط لان الفيرب ريفايز انتهى بحرف الاي، يبقى عندي هنا ريفايزد زمانها ماضي بسيط، وعندي كليند هنا زمانها ماضي بسيط، بس هنا ضفنا الاي دي وهنا ضفنا الدي. طيب رقم 2، اذا انتهى الفعل المنتظم بحرف واي، طب والواي قبلها حرف ساكن تقلب الى اي ونضيف اي دي، تقلب الى اي ونضيف اي دي. زي الفيرب هاري يعني يسرع الماضي منها هاريد قلبت الواي الى اي وضفنا لها اي دي لان الواي جاب لها حرف ار متحرك. عند الفيرب ستادي الماضي منه ستاديد، لو انا بصيت هنا حرف كلمه ستادي او الفيرب ستادي انتهى بحرف الايه الواي، عشان احولها للماضي قلبت الواي الى اي وضفنا اي دي لان طبعا الواي قبلها حرف الدي وحرف الدي هنا حرف ساكن. طيب اذا انتهى الفعل بواي قبلها حرف متحرك تظل الواي كما هي ونضيف اي دي، زي الفيرب بلاي الماضي منه played، انا عندي بلاي اهي انتهت بحرف الواي والواي قبلها حرف الاي، يبقى في الحاله ديت بتبقى الواي كما هي ونضيف اي دي. الفيرب stay يعني يقيم او يمكث او يظل، طبعا انتهى بحرف الايه الواي، حرف الواي جاب له ايه وحرف الايه متحرك، فبالتالي تبقى الواي كما هي ونضيف اي دي. رقم 4، إذا كان الحرف قبل الأخير متحرك منطوق نضاعف الحرف الأخير ونضيف إي دي، زي الفيرب stop
الماضي منه stopped. شايف الشكل قدامك عمل ايه؟ هنا اتضاعف حرف البي وضفنا اي دي لان هنا حرف البي جاب لها او والاو متحرك. طب دروب يعني يسقط. الفيرب دروب هنا فعل منتظم بس انتهى بحرف البي. طب البي جاب لها ايه؟ او اهي. حرف الاو هنا حرف متحرك وبالتالي ضعفت البي وضفنا اي دي. طب هل الكلام ده بينطبق على طول مع كل الحروف اللي بيكون فيها الحرف قبل الاخير متحرك؟ طبعا لا. اذا كان الحرف قبل الاخير متحرك غير منطوق لا نضاعف الحرف الاخير ونضيف اي دي زي الفيرب فيزيت والفيرب الماضي منه visited. الفيرب فيزيت هنا انتهى بحرف التي. طب التي جاب لها اي. طب الاي متحرك المفروض ان انا اضاعف التي ولكن هنا الاي غير منطوق وبالتالي تبقى التي واحده بس دون تضعيف ونضيف الاي دي لان حرف الاي هنا مش منطوق. طيب عندي بعد كده verb to be اللي هو في الماضي بيتكون من was أو were. was أو were. إذا جاء verb to be اللي هو was أو were بعدها تصريف ثالث تعتبر ماضي بسيط. زي المثال ده the house was painted yesterday. لو أنا بصيت لكلمة the house was painted اهي تحتها خط اهي was painted هنا ده was اهي والتصريف الثالث painted yesterday يعني المنزل دهن بالأمس. هنا طبعا الجملة باسف. يبقى انا حفظت كده لما يكون عندي was. وفي المثال الثاني اهو the schools were built last year. هنا المدارس بنيت العام الماضي. عندي في المثال الاول was وفي المثال الثاني were وجا بعديهم painted هنا وبلت هنا الاثنين تصريف ثالث. يبقى انا اتاكدت كده ان الجملتين دول في زمن الماضي البسيط. يبقى القاعده بتقول لي اذا كان verb to be عندك was او were في الماضي بعدها تصريف ثالث اوتوماتيك تعرف ان دي ماضي بسيط وهنا بتعتبر ايه الجمله في حاله الباسف. طيب رقم 7 اذا جاء verb to be برضه اللي هو was او were بدون verb مضاف ل ing تعتبر ماضي بسيط لان طبعا المفروض لو was او were زائد verb مضاف ل ing يبقى هنا دخلت في الماضي المستمر. ولكن was أو were بدون verb مضاف ل ing بتعتبر ماضي بسيط. She was clever at English. هي كانت جيدة في اللغة الإنجليزية. هتقول لي فين الماضي البسيط هنا؟ هقول لك هو كلمة was هنا ما دام بعدها اسم أو صفة أو مكان بتعتبر ماضي بسيط. طب هنا بقول لي they were at school. they were at school يعني هم كانوا فين؟ كانوا في المدرسة. هم كانوا في المدرسة. طيب they were at school هم كانوا في المدرسة. ادي were اهي بعدها مكان ما بعدهاش verb مضاف ل ing يبقى اوتوماتيك زماننا هنا ماضي بسيط. I was at cinema. انا كنت فين في السينما yesterday بالامس. ادي was اهي بعدها مكان فبالتالي بتعتبر ماضي بسيط. نرجع للقاعدة إذا جاء verb to be لو was أو were بدون verb مضاف ل ing اعتبرها على طول في زمن الماضي البسيط. رقم 8 إذا جاء عندي في الجملة was أو were أهي بعدها adjective يعني صفة مضاف لها ed تعتبر ماضي بسيط. طبعا الطالب عارف إن أنا عندي الصفات بتنقسم لنوعين صفات بتنتهي ب ed وصفات أهي في رقم 9 هنتعرض ليها بتنتهي ب ing. صفة بتنتهي ب ed وصفة بتنتهي ب ing. إذا جاءت صفة مضاف لها ed في قبلها was أو were بتعتبر ماضي بسيط. مثال he was interested in science. He was interested in science. هو كان مهتم بالعلوم. They were excited about the match. They were excited about the match. هم كانوا مثارين أو متحمسين للمباراة. عندي هنا was أهي بعدها تصريف صفة مضاف لها ed. عندي were هنا أهي بعدها صفة مضاف لها ed. يبقى القاعدة يبقى أنا عرفت على طول كده إن زمان الجملتين دول ماضي بسيط. يبقى القاعدة بتقول إذا كان عندي was أو were زائد صفة مضاف لها ed تعتبر ماضي بسيط ظاهر في الأمثلة عندي. رقم 9 إذا كان عندي صفة قبلها was أو were was أو were وبعدين صفة مضاف لها ing برضه ماضي بسيط زي She was an interesting girl. She was an interesting girl. She spoke well. هي بنت شيقة جدا بتتكلم كويس جدا. هبص للمثال اللي عندي she was أداة was أهي وبعدين عندي أداة نكرة interesting هي صفة مضاف لها إيه؟ ing يبقى أداة was وصفة مضاف لها ing أوتوماتيك على طول طبعا عرفت إن هي ماضي بسيط. طيب المثال الثاني they were boring boys هم أولاد مملين كانوا مملين أداة were وعندي بعدها صفة مضاف لها ing. طبعا كلمة boring يعني ممل عشان عدم اللبس ما بين الماضي المستمر
لان الماضي المستمر بيكون عندي was او were زائد verb مضاف ل ing، لكن هنا interesting دي شيق، خلي بالك عشان عدم اللبس ما بين الصفة والverb. interesting هنا شيق وليست verb. boring هنا ممل صفة وليست verb. يبقى was او were زائد صفة مضاف لها ing بتكون ماضي بسيط، وعلى الطالب ان يميز في المعنى او في الترانسليشن بتاعته ما بين الفيرب وما بين الصفة عشان ما يحصلش عنده لبس ما بين الصفة اللي بتنتهي ب ing والفيرب المضاف ل ing. رقم 10 إذا جاءت كلمة هاد، وطبعا هاد هنا عشان خاطر الطالب يميز بينها وما بين الماضي التام، لأن الماضي التام عندي أصلا بيتكون من هاد ده الباست بارتيسيبل. طب قاعدتك بتقول إيه؟ إذا جاءت هاد بدون تصريف ثالث وكان بعدها اسم تعتبر ماضي بسيط، زي she had a new dress. أنا بصيت لكلمة هاد أهي، بعدها كلمة إيه؟ a new dress. طب a new dress هنا اسم، وبالتالي هاد هنا مفيش بعدها تصريف ثالث، يبقى هي ماضي بسيط. he had a headache. هاد اهي، طب اللي بعدها ايه؟ بعدها كلمة a headache. a headache يعني صداع، اسم، وبالتالي هاد دي بعدها اسم اهو، يبقى ماضي بسيط. they had a car. هم كان عندهم عربية او امتلكوا عربية. طيب يبقى هاد هنا وراها كلمة ايه؟ car. هنا noun اسم يعني مش verb، وبالتالي had هنا زمانها ماضي بسيط. she had a cold. هي عندها برد. had هي برضو هنا had ماضي بسيط عشان بلاقي كلمة cold، وكلمة cold هنا برد يعني اسم وليست تصريف ثالث. يبقى عشان خاطر ما يحصلش عندي لبس بين الزمنين، لو had بعدها اسم بعرف على طول ان هي ماضي بسيط. لو بعدها past participle او اسم مفعول او تصريف ثالث بتعتبر ماضي تام. طيب يوزج الاستخدام، انا بستخدم جمله في زمن الماضي البسيط ليه؟ طبعا انا عندي ماضي مستمر، يعني فعل استمر في الماضي لفتره طويله، يعني فعل بيعتبر حدث طويل. عندي الماضي البسيط هنا في الاستخدام بتاعه بيعتبر حدث قصير، يعني ايه؟ يعني ما استمرش فتره طويله في الماضي. طيب يعبر الماضي البسيط عن أفعال وقعت وانتهت في الماضي وليس لها أثر، زي yesterday I watched the film. كلمة watched هنا زمانها ماضي بسيط اهي. طب watched هنا ماضي بسيط، يبقى معنى كده ان انا شاهدت الفيلم ده امس ولكن لم يستغرق فترة زمنية. طب معنى كده ان المشاهدة انتهت في الماضي ومفيش اي اثر متعلق بالمشاهدة دي في الحاضر، يعني لا انا قدام تلفزيون ولا معايا ريموت ولا قدام في التلفزيون خالص. طب I visited Cairo last year. أنا زرت القاهرة العام الماضي، والزيارة هنا انتهت وليس لها أي أثر متعلق بالحاضر. يبقى أول استخدام للماضي البسيط بستخدمه عشان أعبر عن أفعال وقعت وانتهت في الماضي منذ فترة سواء قصيرة أو بعيدة، ولكن ليس له أثر في الحاضر، لأن لو هيكون لي أثر موجود في الحاضر هندخل هنا في ال present perfect اللي هو زمن المضارع التام واللي هنتكلم فيه بعدين. طيب رقم 2 بستخدم الماضي البسيط تاني فين؟ انت قلت لي الاول رقم 1 بعبر بيه عن افعال انتهت من زمان وما لهاش اي اثر في الحاضر، تمام. طب الاستخدام الثاني لوصف احداث قصه متتابعه، بس القصه دي حصلت امتى؟ في الماضي. last week I saw a thief. يعني الاسبوع اللي فات اهو اول كلمه اهي بدات بها last week، كلمه داله على الماضي البسيط. I saw الماضي من see يرى، انا رايت a thief less. عمل ايه اللص ده؟ he attacked a girl. هجم على بنت. grabbed her bag. خطف منها الشنطة بتاعتها. عمل ايه تاني؟ took her money. اخد فلوسها and ran away وهرب. يبقى انا حكيت لحضرتك قصة، هي القصة بدأت الاسبوع اللي فات وانتهت الاسبوع اللي فات. خدت كل الازمنة بتاعتي ماضي بسيط، كلها ماضي بسيط لان دي قصة انتهت فين؟ في الماضي. طب رقم 3 تعبر عن عادات وافعال متكررة في الماضي، يعني فعل او حدث اتكرر عندي في الماضي كتير ولكن اصبح بالنسبة لي ماضي، زي when I was in Cairo I phoned my family every day. طيب حضرتك لاحظت ان انا هنا when اهي
جبت بعديها was، قلت لي was وراها مكان يبقى ماضي بسيط. طب وفند هنا ماضي بسيط ومديني every day. طب every day انا عارف ان هي كلمه من الكلمات الداله على زمن المضارع البسيط. ايه اللي دخل every day هنا مع فند؟ قال لي ماشي، دخلت ليه؟ لان اصلا كلمه every day هنا بتعبر عن عاده متكرره يوميا، بس العاده دي حصلت لما انا كنت في القاهره. يبقى لما انا كنت في القاهره اتصلت بعيلتي كل يوم، يبقى كل يوم تفيد التكرار ولكن التكرار فين؟ لما كنت في القاهرة، يعني تكرار في الماضي. مثال تاني when she was a student، لما البنت دي كانت لسه طالبة في المدرسة she was always busy. she was always busy، كانت دايما مشغولة. طب ما انا عندي اهي كلمة always اهي من الكلمات الدالة على المضارع البسيط بتدل على التكرار الدائم بانها كانت مشغولة، بس الكلام ده امتى؟ ده لما كانت طالبة. يبقى حتى رغم وجود كلمات دالة على المضارع البسيط انا هنا بعتبر الجملة دي تكرار او فعل تكرر في الماضي. I used to visit my relatives when I was in Cairo. انا تعودت ان انا ازور اقاربي عندما كنت في القاهرة. عندي كلمة used to بمعنى اعتاد ان، وان شاء الله موجودة معانا هنتكلم عنها بالتفصيل في الخطوات القادمة. طيب الكلمات الدالة على زمن الماضي البسيط اللي هي الكيوردز، اللي المفروض ان انا لو شفتها في الجملة بعرف ان الكلمات دي دالة على الماضي البسيط، زي كلمة yesterday. يعني انا لو شفت yesterday في الجملة على طول بختار معايا ماضي بسيط او بتكلم في زمن الماضي البسيط. عندي last ومشتقاتها last week, last month, last year, last winter, last holiday. in the past يعني في الماضي once في الماضي ذات مرة. once upon a time كان يا مكان، أو بتعبر عن الماضي برضو عند سرد أحداث قصة في الماضي once upon a time. ago يعني منذ. in the ancient times، وفي عندنا previous times، أو in زائد أي سنة فين؟ في الماضي. يعني احنا في 2019 يعني ان، او 2020 يعني ان زائد اي سنة قبل 2020 دي بتعتبر ماضي بسيط. مثال she arrived in 2016. عندي هنا اهي 2016 2016. طب دي حصلت امتى؟ حصلت في الماضي. طيب خدت معاها ايه؟ arrived. خدت معاها ايه؟ arrived. يبقى كلمة arrived اهي من الكلمات الدالة على زمن او تعتبر من ازمنة الماضي البسيط، عشان كده ضفت لها دي او اي دي. طب ما انا عندي ان زائد سنة في الماضي اهي، خدت معاها arrived لا يجوز اي زمن تاني. طب بعد كده عندي ago. طبعا ago من الكلمات الدالة على زمن الماضي البسيط برضو، بس ago ليها قاعدة. طبعا بتبدأ الجملة بالفاعل ثم بعدها الماضي البسيط ثم المدة المحددة ثم ago. يعني علي graduated 5 years ago. لأن أنا في الترجمة للغة العربية لو قلت علي تخرج منذ 5 سنوات هيكون هنا هو بالظبط كده بعد graduated هو الوضع الطبيعي لكلمة ago حسب الترجمة الحرفية اللي أنا بترجمها. لا، ده المفروض إن ago دايما بتيجي بعد المدة المحددة. علي graduated 5 years ago. ما ينفعش اقول علي graduated ago 5 years. لا، ده المفروض ان كلمة ago ما بتيجيش بعد الفيرب، لا ده بتيجي بعد المدة المحددة. طب ما انا ممكن ابدا بالمدة المحددة 5 years ago علي graduated، ما فيهاش اي مشكلة خالص. المهم ان ago تكون بعد المدة المحددة سواء في اول الجملة او في اخرها. طيب نيجاتيف اللي هو النفي بتاع زمن الماضي البسيط. بأنفي الماضي البسيط بكلمتين، اما بنيفر او بديدنت. بنيفر او بديدنت. طيب عشان انفي بديدنت هتحط عندك الفاعل ثم didn't ثم infinitive او مصدر الفعل. مثال they arrived late. لو بصيت انت لكلمة arrived، كلمة arrived هنا زمانها ماضي بسيط مضاف لها دي او ed. طيب عشان حبيت انفيها بعد كده they didn't arrive late. يبقى انا حولت arrive اهي ل didn't arrive. لاحظت هم لم يصلوا متأخرين. لو لاحظت انا لما فيت ب didn't اهي حولت arrived لايه؟ لarrive. طيب انا عندي arrived هي نفس المثال عندي اللي انا كتبته تاني، اللي انا قلته من شويه قلته تاني اهو. بص كده they arrived late. طب تعال في never they never arrived late. لاحظت في المثالين اللي قدامك ايه الفرق بين التغيير لو نفيت انا ب didn't او ب never؟ طبعا لو نفيت ب didn't اوتوماتيك لازم الفيرب يتحول الانفينيتيف اللي هو المصدر بدون اي اضافات، لكن لو نفيت ب never بيبقى مع الفعل على حالاته مضاف له دي او اي دي، او اذا كان فعل شاذ بيبقى فين؟ في الماضي. وعندي كاتبها اهي عند النفي ب didn't ياتي بعدها المصدر، عند النفي ب never يبقى بعدها الفعل في الماضي، وتفيد never عدم وقوع الفعل ايه؟
اطلاقا. طيب لاحظ نفي كلمة was ب wasn't ونفي were ب weren't، لان طبعا احنا من شوية قلنا ان was و were لو بعديهم تصريف ثالث او بعديهم اسم او مكان او صفة بيكونوا زمانهم ماضي بسيط. طب لو انت قلت لي was او were لما يكونوا ماضي بسيط هفيهم ب didn't برضه؟ طبعا لا. طبعا عندي verb to be بينفى سواء كان في المضارع او الماضي، بينفى بنطق بعد was او were. she was at school. طيب هقول she didn't was او she didn't be at school؟ لا غلط طبعا، انا هنفي was بايه؟ wasn't. طب they were at cinema، تبقى هنفي were بايه؟ weren't they weren't at cinema. يبقى was نفيها wasn't، were نفيها weren't. طيب بالنسبه لهاد انت قلت لي ان هاد بتكون زمانها ماضي بسيط امتى؟ اذا جاء بعدها اسم. طب هاد لو بعدها اسم بتنفى بهادنت؟ لا طبعا، هاد لو بعدها اسم بتنفى ب didn't have لانها بتعتبر كفاعل في زمن الماضي البسيط، والماضي البسيط بينفى ب didn't، بينفى ب didn't. طب يا استاذي انا احيانا بشوف هاد منفيه بهادنت، فعلا انا بنفي هاد بنط بهادنت بس هنا في حاله الماضي التام لما تكون هاد فعل ايه؟ لما تكون هاد فعل ايه؟ فعل مساعد وبعدها تصريف ثالث تنفى بهادنت. لكن لو هاد فعل اساسي في زمن الماضي البسيط بتعامل زيها زي اي فعل في زمن الماضي البسيط بنفيها بايه؟ بدidn't. مثال she had a dress، هي عندها فستان، تعلم فيها she didn't have a dress. ما ينفعش اقول she hadn't. طب امتى اقول she hadn't؟ لو بعدها تصريف ثالث في زمن الماضي التام تنفى بهادنت، لكن انا هنا في الماضي البسيط بعدها اسم اهو، يبقى في الحاله دي تعتبر ماضي بسيط بنفيها بدidn't ايه؟ بدidn't have. طيب بعد كده هننزل على question السؤال. السؤال نوعين، في سؤال بأداة ايه؟ استفهام. طب السؤال بأداة استفهام بيتكون من ايه؟ اهو أداة استفهام did فاعل مصدر الفعل مكملات. طيب انا عايز اسال حد اقول له اين ذهبت امس؟ اين يعني where اهي اللي هي اداه الاستفهام. طب بعد كده الفعل المساعد عندي ايه؟ did. طب الفعل you، الفعل او مصدر الفعل go، ومكملات الجمله عندي yesterday. تبقى where did he go yesterday؟ طيب when did they arrive last week؟ متى وصلوا الاسبوع الماضي؟ يجوا امتى الاسبوع اللي فات؟ بدري، متاخرين، الساعه كام؟ طيب حطيت هنا عندي when، الفعل المساعد did، الفعل they، والفيرب او الانفينيتيف عندي المصدر اللي هو arrive، ومكملات الجمله عندي هنا ايه؟ last week. طيب السؤال الثاني او النوع الثاني بفعل مساعد هو نفس الفكره، بس انا بشيل اداه الاستفهام وببدا على طول الجمله بديد بيكون معناها هل، وبجاوب عليها بيس او نو. did فاعل مصدر الفعل وبعدين مكملات الجمله بتاعتي. نشوف مثال did you study hard last year؟ هل انت ذاكرت كويس العام اللي فات؟ yes I did او no I didn't. الجزئيه اللي بعد كده اللي هو الباسيف، عشان احول الجمله للباسيف في زمن الماضي البسيط بيكون عندي الاوبجكت، تبدا الجمله دايما في جميع الازمنه لازم احط المفعول في اول الجمله، وببص للمفعول بتاعي اذا كان مفرد باخد بعديه was، واذا كان جمع باخد بعديه were، ثم past participle بتاع الجمله. زي the house، المنزل was painted yesterday، المنزل اندهن بالامس. طبعا المنزل هنا مش فاعل لان مش المنزل اللي هيدهن، ده المنزل اللي ايه؟ هيدهن. يبقى المنزل هنا object مفعول. طب الاوبجكت بتاعه المفعول بتاعي مفرد، والجمله في الماضي هاخد معاه ايه؟ was، وبعد كده painted الباست participle yesterday امس. طب the flowers هنا الورود مفرد ولا جمع؟ لا طبعا جمع، هاخد معاه ووز ولا وير؟ لا وير. والتصريف الثالث ووترد يعني سقى، لكن وير ووترد يعني سقيت last year العام الماضي. the flowers هنا هي اللي بتسقي ولا هي اللي بتسقى؟ الفلاورز هنا هل هي فاعل ولا مفعول؟ لا طبعا الفلاورز هنا مفعول، وبالتالي تحول الجمله للباسيف ازاي؟ هبدا بالمفعول اللي اتسقى اللي هو الورد، وعشان فلاورز جمع هاخد معاها وير، وبعد كده ووترد الباست بارتيسيبل. يبقى عشان احول الجمله للمجهول في زمن الماضي البسيط بيكون عندي اوبجكت اللي هو المفعول وبعدين was او were زائد الباست بارتيسيبل. طيب عندي بعض الملاحظات الهامه على الباست سمبل تنس زمن الماضي البسيط نبدا نناقشها مع بعض، والملاحظات دي هامه جدا جدا. اول حاجه تستخدم used to بعده معاني في زمن الماضي البسيط. نمبر 1 لما يكون عندك الجملة بدأ بفعل عاقل وبعديه مباشرة used to plus infinitive زائد المصدر بمعنى اعتاد أن.
تعبر عن عادة وانتهت. يعني ايه؟ يعني لما اقول لك الفعل عندك زي used to بعدها المصدر go، ها انا هنا هركز على used to اهي، بعديها بعديها مين؟ بعديها المصدر اللي هو go، جاب لها الفعل، يبقى فعل used to المصدر to work early. they used to work go to work early، يبقى used to هنا بتعبر عن عادة وانتهت. يعني افهم من كده ان هم ما عادوش بيروحوا الشغل بدري، لان used to هنا انا هستخدمها لعادة وقعت وانتهت في الماضي. يعني انا لما كنت شباب زمان بلعب كورة I used to play football، معناها ان انا عجزت دلوقتي ما كنتش بلعب كورة. I used to get up early، يبقى انا دلوقتي ما كنتش بصحى بدري. I used to visit my school، انا اتعودت ان انا ازور مدرستي، ده لما كنت طالب، لكن انا حاليا ما بيحصلش الكلام ده. يبقى used to لو جاب لها الفعل مباشرة بعدها الفعل في المصدر على طول، في الحالة دي تعبر عن عادة وقعت وانتهت، بس بشرط يكون جاب لها فاعل عاقل. طب القاعدة الثانية لما يكون عندي فاعل عاقل، تمام، هنا زاد عندي كلمة ايه؟ بي، وهنا اول كلمة ايه؟ جيت. طب الكلمتين دول لما اتغيرت اهي بي او جيت سبقت used to، سبقت ايه؟ used to. طيب يبقى في الحالة ديت بيجي بعدها الفيرب مضاف ليه ing، بيكون بعدها الفيرب مضاف ليه ing، يبقى فعل بي اللي هو am was are او was were، get او got used to بعدها الفيرب مضاف ليه ing. قارن كده بين القاعدتين، هنا فاعل عاقل used to زائد مصدر، طب هنا فعل عاقل بس بعديه بي او get وبعدين used to، هنا اتغير المصدر ده للفيرب مضاف ليه ing. طب المعنى اتغير طبعا، هنا لما كانت في القاعدة الأولى تعبر عن عادة وانتهت، لكن هنا عادة ما زالت مستمرة. يعني أنا في المثال الأول هنا لما أقول they used to go to work early، هم اتعودوا يروحوا الشغل بدري، يعني معنى كده إن العادة انتهت. طب هنا they خدت عندك ار اهي، اوكي، خدت عندك جوت اهي، مفيش مشكله، اوكي. يوز تو مش هقول جيت، ده انا هقول ايه؟ جيتنج اب ايرلي، هقول جيتنج اب ايرلي، بعدها الفيرب مضاف ليه اي ان جي، يبقى ار او جوت يوز تو بعدها الفيرب مضاف لاي ان جي، معنى كده ان العاده دي ما زالت مستمره. يبقى اقارن بين القاعدتين تاني كده، فعل عاقل يوز تو زائد مصدر عاده انتهت، فعل عاقل بي او جيت يوز تو زائد فيرب مضاف لاي ان جي عاده مستمر. طب لاحظت ان الفعل هنا كان عاقل؟ تمام. طب والفعل هنا عاقل؟ تمام. طب تعالى نشوف القاعده الثالثه كده، تستخدم used to او، بس في هنا ايه؟ في هنا مفعول غير عاقل، تمام. بي used to زائد المصدر. الله، طب انت هنا لما كانت في عندي بي يوز تو كنت بتحط عندي فيرب مضاف لاين دي، بس لاحظ كان ده فاعل عاقل، لكن عندك هنا ايه؟ مفعول غير عاقل، مفعول غير عاقل بي يوز تو زائد مصدر. طب اصبح المعنى هنا ايه؟ تستخدم لي وليست اعتاد ان، المعنى اتغير تماما. بص كده عندي the pen is used to write، القلم يستخدم في ان اكتب به. طب عندي the pen اهي، بص معايا كده ركز، the pen هنا ايه؟ مفعول غير عاقل. طيب عندي is وبعدين used to اهي وبعدين الانفينيتيف المصدر، بس لاحظت ان المفعول ده ايه؟ غير عاقل، be used to زائد مصدر بمعنى يستخدم لي. نفس المثال في القاعدة رقم 3 عندي برضو مفعول غير عاقل وبرضو be وبرضه يوز بس هنا يوزد فور مش يوزد تو، برضه بعديها الفيرب مضاف لاي ان جي، يبقى التغيير اللي حصل هنا كانت يوزد تو اهي بعديها الفعل في المصدر، لكن يوزد فور بعديها الفيرب مضاف ل اي ان جي او اسم، مفيش مشكله ان الفيرب بتحول، الفيرب لما يضاف لاي ان جي بيتحول لاسم. The pen is used for writing، هنا بص المثال the pen is used to write، the pen is used for writing يستخدم في الكتابة. طيب بعد كده لا تستخدم used to للتعبير عن عادة لفترة قصيرة أو محددة في الماضي، وطبعا المثال ده مهم جدا جدا جدا. بص كده I used to study hard last week. بصيت ان كلمة last week هنا الاسبوع الايه؟ الماضي، او last year هنا، last year معناها العام الماضي. طيب اهي لو قلناها اهي عشان نعرف ان last year هنا هتدل على ايه؟
هتدل على مدة او فترة محددة في الماضي. يبقى last year هنا ما ينفعش اخد معاها ايه؟ used to. يعني معنى كده انا خدت used to اهي used to وبعديها فترة في الماضي، فترة محددة اللي هي العام الماضي، الجملة بتاعتي هنا ايه؟ wrong، خطأ. الجملة دي كده خطأ، لا تجوز. ليه؟ لأن أنا حطيت مع used to دي أهي، اللي أنا لو قلتها لك أهي، خدت معاها إيه؟ خدت معاها last year، مدة محددة في الماضي. يعني معنى كده لو أنا قلت I studied hard last year اهي، هنا خدت عندك ايه؟ ماضي بسيط اهو، عندك ماضي بسيط، خدت مع last year مفيش مشكلة عادي خالص، لان الماضي البسيط بيعبر عن فعل وقع في مدة معينة في الماضي، ومع كلمة studied خدت last year. لكن مع used to لا يجوز ذكر المدة اللي حط لان طبعا هي اصلا بتعبر عن عادة، والعادة هنا استمرت فترة، لا يجوز حصر العادة في المتكررة في مدة بسيطة. last week، last year، last month، 2 years، اي مدة محددة لا يجوز ذكرها مع used to. طيب ملحوظة، يمكن استخدام كلمة ايه؟ ها؟ no longer. كلمة no longer معناها ايه باللغة العربية؟ كلمة no longer معناها لم يعد اهي، ويأتي مع الفعل على حالته. يعني ايه؟ شوف المثال كده، he didn't use to smoke. طبعا used to زمانها ماضي بسيط، ولما بنفيها ب didn't لازم احول used لايه؟ لuse. he didn't use to smoke، هو ما اتعودش على التدخين، معناها he no longer smokes، هو لم اهو بص كده عندي no longer هي لما نفيتها، لما نفيت no longer لو قلناها اهي بيكون بعدها الفيرب مصرف معاها no longer smokes. she didn't use طبعا نفس الفكرة، لما نفينا ب didn't لازم يكون معاها use الفعل في المصدر. she didn't use to arrive early، she no longer arrives early. يعني no longer يأتي بعد no longer فعل مضارع مثبت، يأتي قبل any longer فعل مضارع منفي، ودي هنشوفها في الأمثلة اهي. بص معايا كده، he used to smoke هو اعتاد أن يدخن. he doesn't smoke any longer هو ما عادش بيدخن. he no longer smokes دي طبعا used to smoke اللي انا هلونها لك اهي معناها ايه؟ اعتاد ان يدخن في الماضي، يعني معنى كده انه ما عادش بيدخن. طب ما هي he doesn't smoke، انا خدت doesn't ايه؟ smoke اهي، وخدت معاها ايه؟ any longer، خدت معاها ايه؟ any longer. لاحظت ان قاعدة دي مين؟ any longer اهي كان جاب لها فعل مضارع منفي. he no longer smokes he no longer smokes يعني هو لم يعد يدخن. يعني معنى كده ان الثلاث جمل دول بيدوا معنى واحد. used to زائد المصدر بتساوي نفي any longer بتساوي no longer زائد فعل مثبت. القاعدة عندك اهي، فعل used to زائد مصدر بتساوي فعل no longer زائد الفعل على حالته. نقراها تاني كده، he used to smoke اعتاد ان يدخن في الماضي، يعني العادة هنا انتهت. he doesn't smoke any longer هو لم يعد يدخن، بتدي نفس المعنى. he no longer smokes هو ما عادش بيدخن، بتدي نفس الايه؟ المعنى. طيب من برضو النقاط اللي بيحصل فيها لبس مع الطالب، تستخدم ظروف التكرار للتعبير عن عادات تكررت في الماضي، زي كلمة always. طبعا always مضارع بسيط. sometimes، usually، often. الكلمات دي اصلا دالة على زمن المضارع البسيط، ولكن تعبر عن تكرار لعادة في الماضي، زي when I was young لما انا كنت شاب صغير I usually walk to school. لاحظت هنا كلمة ايه اهي ملونة؟ was. عندما كنت زمان صغير وانا صغير لما انا كنت صغير عملت ايه؟ I usually انا عادة walked to school. يعني اذا العادة المشي ده هي كانت عندي لما كنت صغير، بس كنت متعود عليها. يبقى المشي وانا كنت صغير كنت متعود عليه، يبقى اصبحت عادة فين؟ في الماضي. ما تستغربش لما تلاقي كلمة دالة على المضارع البسيط جاء مع الماضي البسيط، لانها بتعبر عن تكرار العادة في الماضي. طيب عندي يمكن يستخدم التعبير، بص كده، فاعل وبعدها الفعل المساعد اللي هو did زائد مصدر الفعل للتوكيد. I did clean the room انا فعلا نظفت الاوضه. شايف الفيرب عندي هنا clean، الفيرب ايه؟ clean، بس انا حطيت له did كفعل مساعد عشان اكد وقوع الفعل.
طيب يبقى I did clean the room، انا فعلا نظفت الاوضه. she did cook meat، هي فعلا طبخت لحمه. عندك did اهي، المفروض الوضع الطويل هو ايه؟ she cooked meat. she cooked meat. طب حبيت اكدها، قال لي فعلا she did cooked meat. يبقى القاعده اللي اطلع بها هنا يا استاذ، اطلع ان كلمه did بتستخدم كفعل مساعد بعد الفاعل وقبل الفعل الرئيسي للجمله عشان تؤكد وقوع الفعل بمعنى فعلا. بمعنى ايه؟ فعلا. طيب بعد كده ظروف التكرار التي تحمل معنى النفي. ظروف زي ايه؟ زي never، rarely، seldom، little. دي بتحمل معنى النفي في الجملة حتى بدون نفي. قال لي دي لها طريقتين اهي، فاعل دي الطريقة الأولى، ظرف التكرار اللي احنا لسه جاريينه سواء never، rarely، seldom أو little، ثم ماضي بسيط. فاعل، ظرف تكرار، ماضي بسيط. بص كده، she rarely watch TV. she rarely watch TV. دي تفيد النفي، هي نادرا ما كانت تشاهد التلفزيون، يعني ما كانتش بتشاهد التلفزيون كتير، فالريرلي هنا بتدل على الايه؟ على النفي. طب لاحظت ان انا طبقت القاعده؟ ما انا عندي الفاعل اهو، وبعدين rarely، وبعدين ماضي بسيط، فاعل rarely ماضي بسيط. شيل rarely حط never، مفيش مشكله. rarely، seldom، little، اي واحده فيهم هنا تفيد النفي. تفيد الايه؟ النفي رغم عدم وجود كلمه not في الجمله. طيب هيجي الطالب يقول لي يا استاذ ممكن ابدا بريرلي في اول الجمله؟ يعني ريرلي بالذات؟ لا مش ريرلي، ده انا هبدا باي فعل باي ظرف من ظروف التكرار سواء كان نيفر او ريرلي او سيلدم او ليت اللي انا ذاكرهم فوق. يبقى انا هبدا بريرلي في الاول. بص كده عملت ايه؟ حطيت ريرلي في الاول. قال لي ابدا بظرف التكرار مفيش مشكله. طب ايه شروطك؟ قال لي لازم تحول الجمله للسؤال. فاكرين تكوين السؤال لما كنا بنحط ضد وبعدين فاعل وبعدين مصدر الفعل؟ نلونها عشان نفهمها مع بعض كده. يعني حطيت ريرلي وبعدين did كفعل مساعد she watched TV. القاعدة ايه بقى اهي؟ ظرف التكرار وبعدين did وبعدين فاعل وبعدين مصدر الفعل. يبقى ظروف التكرار التي تفيد معنى النفي عندي never، rarely، seldom، little لها طريقتين في الاستخدام. يا اما تحطها بعد الفعل وقبل الفعل مباشرة وتفيد ان الفعل بيحصل بصفة قليلة جدا او ما بيحصلش، يا اما لو بدأت بيها تحول الجملة لصيغة الايه؟ الاستفهام. لاحظ انه في المثال الثاني اهو، المثال ده اهو، تم البدء بظرف التكرار وتم استخدام صيغة الايه؟ السؤال. طيب خلي بالك من التعبيرات التالية: I wish، I'd rather، it's time. I wish، I'd rather، it's time. الكلمات دي من الكلمات الدالة على زمن الماضي البسيط، بس لها حالة بتيجي في الماضي التام. يعني ممكن استخدم الكلمات ده اهي ماضي بسيط وماضي تام. طب فرج لي بينهم بالاستخدامين. ازاي استخدم من الماضي، ازاي استخدمهم في الماضي البسيط وازاي استخدمهم في الماضي التام من غير ما اتلخبط؟ انا هقول لك اهو، ركز معايا. بعدين لو حضرتك اخدت فعل ماشي وبعدين ماضي بسيط، عايز كلمة تدل على المضارع. ازاي؟ يعني لو في هنا معاهم كلمة تدل على المضارع هختار معاهم ماضي بسيط. الثلاث تعبيرات دي لو عندك في الجملة كلمة تدل على المضارع اختار معاهم ماضي بسيط. وبعدين في الحالة الثانية لو عندك فعل ماضي تام اهو الماضي التام اهو اللي هو هادو الباست بارتيسيبل، هاخد معاهم كلمة تدل على الايه؟ على الماضي. يبقى التعبيرات I wish، I'd rather، it's time لو بعديهم ماضي بسيط يبقى عايز كلمة تدل على المضارع، او العكس لو عندي في الجملة كلمة تدل على المضارع بختار معاهم ماضي بسيط. طب لو معاهم ماضي تام هختار كلمة تدل على الماضي البسيط. طب لو معاهم كلمة تدل على الماضي البسيط هختار ماضي تام. طب اديني مثال كده. I wish اهي، ده اهو نلونها كده I wish اهي عشان خاطر احددها. بعدها الفعل مش مشكلة. عندي study ده اهي hard. I wish he studied hard today. شايف انا ملونها لك اهي باللون الاحمر كلمة today. كلمة today هنا بتدل على المضارع اهي، وعندي هنا I wish اهو خدت معاها ماضي بسيط. طب بص المثال اللي قصادها على طول
I wish اهي ها she had studied hard yesterday. شوف الكلمة الملونة المظللة yesterday الكلمة دالة على الماضي، ها اخترت معاها هنا على طول ايه اهو، اخترت معاها ايه ماضي تام. فهمت انا اقصد ايه؟ يعني لو عندك I wish كلمة تدل على المضارع اهي تحت الماوس اهي، يبقى انت حضرتك هتختار لي ماضي بسيط. طب I wish برضو لو عندك yesterday اهي تدل على الماضي هختار معاها ماضي تام. اوكي مثال تاني I'd rather they revised well now. عندي كلمة now اهي دل على المضارع، خدت معاها ايه revised عشان I'd rather ونلون I'd rather، يبقى I'd rather اهي بعديها ماضي بسيط عشان معاها كلمة تدل على المضارع. ولو عندي كلمة تدل على المضارع هاخد معاها ماضي بسيط. طيب برضو نفس المثال قلنا الناحية التانية I'd rather اهي نفس المثال هنلونها برضو I'd rather اهي. طيب they had revised هاخد معاها بص last week. عندي في الجمله last week اهي كلمه داله على الماضي البسيط، رحت واخد معاها ايه ماضي تام. يبقى I'd rather اهو نرجع تاني I wish I'd rather it's time التالتة بتاعتهم لو معاهم كلمه تدل على المضارع فاختار ماضي بسيط، لو معاهم كلمه تدل على الماضي هختار ماضي تام. طيب لاحظ ان عندك هنا افعال تستخدم في الماضي البسيط والمستمر حسب معناها. حسب ايه يعني ايه؟ احنا عارفين ان افعال الشعور والاحساس والادراك ما بتشيلش الاستمرار، يعني ما بتشيلش ing بس في طبعا احنا عارفين في افعال في اللغه الانجليزيه بيكون لها اكتر من معنى وبتستخدم باكتر من معنى في الجمله. يعني عندي مثلا كلمه look تستخدم في المستمر سواء مضارع او ماضي لو هي بجاب معنى ايه يبدو. يعني انا لو قلت لك she is looking ill هي تبدو مريضه يبقى looking هنا تشيل ing. طيب كلمه look جه هنا بمعنى ينظر he is looking يعني هو بينظر. طيب يبقى كلمه look لو جه بمعنى يبدو لا تستخدم في زمن المضارع، لا تستخدم في زمن المضارع المستمر او الماضي المستمر. لو عندي look جايب معنى يبدو لو انا قلت لك she is looking ill. طب she is looking at the sky هي بتنظر الى السماء، يبقى looking هنا تاخد ing ما فيهاش مشكله، look هنا ما تاخدش ing. طيب يعني انا لو جيت كده كلمه look وحطيت لها هنا ing ما عنديش فيها مشكله. طيب لكن هنا ما ينفعش. طيب يحب يعني ايه like، يحب يعني like. لو انا قلت لك I like fish ما ينفعش اقول لك I am liking fish، لا تبقى غلط لان like لو جاب معنى يحب تعتبر فعل من افعال الاحساس او الشعور او الادراك وبالتالي لا يضاف لها ing. طب كلمه like لو جايه بمعنى enjoy يستمتع هنا يضاف لها ing. يعني ايه؟ يعني واحد يقول لك I am liking the holiday انا بستمتع بالاجازه يبقى في الحاله دي تاخد ing. طب كلمه يعتقد يعني think هنا ما ينفعش احط لها ing، لكن لو جاء بمعنى I am thinking now انا الان بفكر هنا اضيف لها ing. كلمه have او بص معناها يمتلك لا يضاف لها ing. have لو جاء بمعنى eat او drink يضاف لها ing. يعني هنا ما ينفعش اقول لك I am having a car هنا يبقى having غلط. لو قلت لك I am having fish تبقى صح، I'm having tea تبقى صح. بص هنا she looks serious ادي looks هنا اهي هي تبدو ايه جادة she looks serious هنا عشان looks بمعنى تبدو ما ينفعش احط لها ing، لكن هنا she is looking at the sky هي بتنظر الايه للسماء يجوز اضافة لها ing. نفس المثال he thinks well we will win he thinks we will win يعني هو بيعتقد هنا think هنا بمعنى ايه يعتقد لا يضاف لها ing. طيب لو انا قلت لك he is thinking hard يبقى think هنا يجوز اضافه لها ing لان هو بمعنى ايه يفكر. طب they look happy عندي look ايه نظللها ونلونها زي look happy يبقى look هنا بمعنى يبدو لا يجوز اضافه لها ايه ing. طيب هنا they are liking the trip يبقى liking هنا بمعنى ايه بمعنى enjoying the trip يبقى like هنا لا يضاف لها ing والسبب في استمرار. يبقى نرجع للجدول بتاعنا هنا look بمعنى يبدو لا يضاف لها ing looking يضاف لها ing لانها بمعنى ايه ينظر. طبعا تلاحظ الفرق في المعنى بين الجمل دي. طيب
عند التعبير عن عادات في الماضي. احنا اتكلمنا عن used to من شويه كده، كنا بنقول فاعل used to زائد مصدر. هتفاكر فاعل used to زائد مصدر تعبر عن عاده وانتهت. طيب she used to study hard، هي تعودت ان هي تذاكر. عايز نفس الجمل اللي بتساوي الجمله دي بس بصيغه مختلفه. عندي رقم القاعده الثانيه it was زائد شخص او صفه ملكيه habit to زائد مصدر. احفظها معايا كده، it was شخص صفة ملكية habit to زائد مصدر. يعني it was her habit. her هنا ايه؟ صفة ملكية. it was her habit to study. to ايه؟ study. to زائد الايه؟ المصدر. it was her habit to study hard. نفس الجملة دي. طب it was أحمد's habit to study hard. يبقى في المثال الأول حطينا صفة ملكية، وفي المثال الثاني حطينا اسم ايه؟ شخص اللي هو ايه؟ احمد اهي نظللها، يبقى ده شخص مضاف لابوستروف اس الملكيه، وبعدين تو زائد الايه؟ زائد المصدر. يبقى الجملتين بيدوا معنى واحد. طب القاعده الثالثه فاعل was aware in the habit of the الفيرب مضاف ل ing. احمد was in the habit of studying. لاحظت انت كلمه ايه؟ was in the habit of was in the habit of اهي مظلله، بيجي بعدها الفيرب مضاف ل ing، نلونها بلون تاني كده، بعدها فيرب مضاف ل ing. طيب يبقى شفت القاعده؟ يبقى احمد was in the habit of studying hard. طب it was habitual for شخص تو زائد مصدر. نفس المثال it was habitual for احمد to study hard. دول طبعا لازم يتحفظوا. it was habitual for اهم نلونها كده باللون الاحمر وناخد تحتها خط عشان تفهمها تحفظها. it was habitual for زائد شخص تو زائد الايه؟ تو زائد المصدر. نظلل تو زائد المصدر عشان تتحفظ على بعضها كده. it was habitual for شخص تو زائد مصدر. اخر قاعده عندي فاعل had the habit of، يعني كان لديه عادة زائد فيرب مضاف ل ing. هنا اهو had the habit of الفعل عندي هي نظللها ونلونها تبقى he had the habit of بعديها ايه؟ بعديها ايه؟ بعديها studying وراها فيرب مضاف ل ing. تبقى he had the habit of studying hard، يعني هو كان من عادته او هو كان عنده عادة المذاكرة الايه؟ الجد. يبقى عندي القواعد اللي انتم شايفينها دي كلها بتساوي بعض وتعبر عن عادات فين؟ في الماضي. وبكده نكون وصلنا الى نهايه حلقتنا النهارده، ونكون خلصنا زمن الماضي البسيط، وان شاء الله نرجو ان احنا نكون فدناكم النهارده او استفدتوا معانا. وان شاء الله تابعونا على قناه مستر احمد بدران، هنحاول ان احنا نشرح كل قواعد الجرامر بالتسلسل وبالتتابع، جميع قواعد الجرامر اللغه الانجليزيه في المرحله الثانويه، برجاء الاشتراك في القناه. ولو عندك اي سؤال، اي اضافه، اي استفسار، اكتب في التعليق وان شاء الله هنرد عليك في اقرب وقت. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، مع تحياتي مستر احمد بدران.